خبز الطاكوس اللي داير ضجه هاد الايامات، ما فيه لا حليب لا خميره، ومع ذلك كيجي مجعب هشيش خفيف لذيذ، وكنقدروا نحتفظوا به في المجمد مده طويلة. مقاديره بسيطة وعاد كيوجد في رمشه عين. غادي نحتاجوا كاس غادي نديروا به العبارات كاملة. غادي نديروا 3 ديال الكيسان ديال الدقيق، معلقه كبيرة ديال السكر، معلقه صغيرة ديال الملحة، نفس الكاس غادي نديروا فيه ربيع ديال الزيت سواء بلديه او عادية، ونفس الكاس غادي نديروه عامر بالماء طيب وربع، تقريبا كاس وربع. صافي. كان في الاول ما كنديروش يدينا، كنديروا غير المعلقة. من بعد غادي نجمعوا داك العجينة. صافي راه دغيا كتدلك، ما كندلكوهاش غير كنجمعوها رطيطبه، خليوها ترتاح واحد شوية، كنديروها هكا كويرات. كتخرج لنا هاد المقادير 5 ديال الطاكوسات كبار. صافي كنطلقوا كيف ما باين في الفيديو. المقله كتسخن، ما كنحتاجو لا نطبعوه لا حتى شي حاجة، كتبقاي تدوريه في المقله راه كيتقاد. صافي كتبداو تقلبوه وتشقلبوه، راه ما يمكنش هاد العجينة كيفاش دايرة، شوفوا شحال تنفخت، كتجي هائلة. صافي بالنسبة للصدر ديال الدجاج غادي نشحروا المقادير ديالو اولا التتبيله غتلقاوها مكتوبة لتحت. sauce fromagère حتى هي غتلقاو المقادير ديالها مكتوبة لتحت. صافي راه دغيا كتوجد. غادي ندوز نعمر الطاكوسات ديالي. كندير sauce algérienne طبيعة الحال، البطاطا، الدجاج، sauce fromagère، وكنزيد الفرماج الله يخليكم. صافي كنسدو جوج غادي نديرهم gratinés، غادي تشوفوني غندهنهم وندير لهم شوية ديال الموتزاريلا، ندخلهم للفران، وجوج غادي نديرهم عادي في البريصه ديال البانيني. المهم جربوا هاد الوصفة راه كتجي واعرة، وبالصحه والراحة.